السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتي نفوس هادئة. النهاردة هنتكلم عن أسرار السعادة النفسية. في زماننا الحالي اللي بتكتر فيه الضغوط من الدراسة والعمل والعلاقات، أصبح البحث عن السعادة النفسية شيء من أهم أسرار الاستقرار والراحة. إحنا بنعتقد أحيانا إن السعادة شيء بعيد أو بيحتاج ظروف مثالية، لكن الحقيقة إن السعادة موجودة حوالينا في كل شيء، بس إحنا أحيانا مش بنشوفها، فبتحتاج مننا إننا نفتح عينينا شوية ونشوفها. ومن أسرار السعادة النفسية السر الأول قبول الذات. أهم خطوة نحو السعادة هي إنك تتعامل مع نفسك بلطف، وإنك مش محتاج مقارنة نفسك بالآخرين، ولابد إنك تفهم قيمتك كما أنت، وتبدأ في تقدير نقاط قوتك. في الوقت ده هتشعر بتغيير كبير في راحتك الداخلية. السر التاني الامتنان. كل يوم حوالينا بتحدث أشياء جميلة، ربما تكون بسيطة جدا، زي ابتسامة من شخص احنا بنحبه، لحظة راحة، هواية احنا بنعملها. الامتنان هيحول الأشياء الصغيرة دي لأسباب كبيرة للسعادة. جرب انك تكتب كل يوم شيء واحد فقط انت ممتن له، وبعدها هتشعر بالفرق. السر الثالث العلاقات الإيجابية. وجود ناس في حياتنا يدعمونا ويسمعونا ويفهمونا ده كنز كبير، فاختار الأشخاص اللي بيضيفوا نور لحياتك، وابتعد عن كل علاقة بتسحب طاقتك أو بتقلل منك. السر الرابع من أسرار السعادة النفسية العناية بالنفس. سعادتك هتبدأ من اهتمامك بعقلك وجسمك. النوم الكافي، الأكل المناسب، القراية تغذية عقلك، المشي أو الرياضة البسيطة، كلها هتغير حالتك النفسية بشكل كبير. اعتني بنفسك لأنك بتستحق ذلك الاعتناء. السر الخامس من أسرار السعادة النفسية الهدوء الداخلي. بإنك تخصص كل يوم وقت، حتى لو 10 دقايق أو ربع ساعة، تجلس لوحدك بدون هاتف، تتنفس بعمق، تمارس هواية انت بتحبها. الدقايق دي هتعيد شحن طاقتك وتخفف التوتر وتخليك أكتر وعي بمشاعرك. هنوصل للسر السادس من أسباب السعادة النفسية معنى الحياة. لما يكون عندك هدف حتى لو صغير جدا، هتشعر انك بتتحرك في اتجاه شيء مهم. مش شرط ان يكون هدف كبير، يكفي شيء صغير تحبه وتشتغل عليه باستمرار وتحاول توصل له، وده هيوصلنا للنهاية. آخر سبب من أسباب السعادة النفسية اللي هو التوازن. السعادة مش إنك تكون حياتك مثالية، لكن إنك تعرف إزاي تتعامل مع الصعوبات من غير ما تفقد نفسك. كل مشكلة هتمر بيها هي فرصة عشان تنضج أكتر وتفهم الحياة بشكل أفضل. في النهاية هقولك إن السعادة النفسية مش شيء نشتريه ولا ننتظره، هي مهارة بنتعلمها يوم بعد يوم. كل خطوة بسيطة بتقوم بيها النهاردة بتبني لك بكرة، وبتخلي بكرة أكتر راحة وطمأنينة. اتذكر دايما إنك تستحق أن تكون بخير، وإن السعادة بتبدأ من داخلك أنت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.